السلام عليكم اخواني واخواتي، مرحبا بكم في مركز الاعشاب الطبيعيه مدينه كلميم بعد الصحه. مركز الاعشاب الطبيعيه في مدينه كلميم، شارع يوسف بن تشافين، امام ستاسيون الجرفي، قريب فندق سلام. مركز الاعشاب الطبيعيه كاين وصفات وكاين الحجامه. الناس اللي كيسولوا على الحجامه، راه كاينه الحجامه بانواع الحجامه، وكذلك السجوك، وكذلك الفوطاناريا. عندنا وصفات الاعشاب. مرحبا بالجميع. انا غنعطيكم واحد الوصفه اللي هي خاصه الناس اللي عندهم المشكل ديال البروده في الجهاز التنفسي، خصوصا الناس اللي كتكون عندهم الكحه. هاد الوصفه هذه مزيانه للناس كبار او صغار، او حتى يعني الطفل هو رضيع عنده كحه، راه مزيانه ليه. يعني وصفه طبيعيه وسليمه وامنه، وعطت نتائج ظاهره بالنسبه للجهاز التنفسي. هنا الوصفه غادي نبداو هنا. بالنسبه غنهزو اللفت هنا معروفه. غناخدو اللفت، وغناخدو هادي الحكاك، غنعملوها بحال هكا. هاد الوصفه يا سلام للدراري الصغار والكبار، الناس اللي عندهم مشكل ديال الكحه كنخدموها بحال هكا. يمكن يعملها الانسان في دارو، ممكن يعملوها في اي بلاصه. كاين وصفات ما شاء الله باذن الله، كل وصفه غنعطيوها بالطريقه ديالها. من بعد هنا الوصفه هذه غادي نصوبوا فيها السيرو من اللفت اللي كتعطي النتائج ظاهره. اللي غنديرو اللفت بحال هكا، غناخدو من بعد غناخدو واحد 2 معالق ديال العسل. هنا الا كان العسل الحر احسن، ما كاينش العسل الحر، خصوصا الناس يربطوا في الباديه او في شي بلاصه اللي هي ما كاينش ما غيلقاوش العسل في ديك اللحظه، ممكن يديروا 2 معالق سنيده. كان العسل افضل، الا كاين العسل كيكون افضل. غناخدو واحد 2 معالق ديال العسل بحال هكا. هذا السيرو خاص بالناس اللي عندهم المشكل ديال الكحه. كنحركو بحال هكا، كنخليو واحد 3 ديال السوايع او 4 ديال السوايع باذن الله. هاد السيرو غادي يرجع بحال هكا، غادي يرجع بحال هكا. وهنا ممكن تعطيه لاي واحد في الدار اللي عنده مشكل ديال الكحه، لا الدراري الصغار ولا الكبار ما عندوش الموانع نهائيا، ممكن يشربوا اي واحد. كيولي كتعصر هاد اللاصه هادي وكتاخذ السيرو بحال هكا. يعني سيرو بسم الله، سيرو في متناول الجميع. ونتمنوا الشفاء للجميع، واي استشاره مرحبا. التليفون ديالي راه عندكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا في هاد الوصفه هذه اللي هي ديال جميع الناس. نتمنى الشفاء للجميع ان شاء الله.